يسعد اوقاتكم واهلا وسهلا فيكم. نحن هلا متواجدين من قلب محافظة حلب وتحديدا من سوق الخضرة في منطقة الرازي. بمناسبة طبعا نحن عم نحضر هلا هالريبورتاج عن اجواء شهر رمضان المبارك، وخصوصا هلا قربنا نحن على عيد الفطر، ان شاء الله ينعاد عليكم وكل عام وانتم بالف خير. محمد رفيق. نعم، اهلا وسهلا فيك. حضرتك كونه هلا نحن بوقفات الاعياد، انا ملاحظة انه في انواع من الخضار الموجودة عندك في شيء عليه معلق اسعار وفي شيء ما له اسعار. هلا هو ممكن حسب تحكي لنا؟ هلا هو حسب البضاعة، في بضاعة extra خشنه، في بضاعة وسط. تمام. هلا مثلا في برتقال رخو بدك تبيعيه كبير اجباري، في برتقال ميكن بياخذ ثمنه. لهالسبب يعني في انه طبعا تميز هلا ما في بين الأسعار. موز مثلا، هلا مثل الموز في خشن مثلا كبار. تمام. لونه حلو اصفر، هذا بياخذ ثمنه. في موز مثلا اصفر منقط مسود بده ينباع كمان، يعني ثمنه، كل شيء له ثمنه. صحيح. في بندورة مثلا رخوه مثلا، هلا مثلا هي كيلو مثلا 8000، الرخوه بدها تنباع بخمسة اجباري. كيف شايفه حركة السوق؟ الحمد لله. كونه هلا نحن بمناسبة جايين على وقفات الحمد العيد لله. ان شاء الله. الحمد لله، الله مفضل وانت بألف خير يا رب، بركة تعطيك ان شاء الله. والله الحمد لله، الحمد لله، الله مفضل علينا الحمد لله. نحن اذا في شغل وما في شغل الحمد لله، نشكر الله نحن أمة محمد. بالنسبة للاسعار حسب توقعاتك هلا، بالنسبة نحن هلا بوقفات الاعياد ممكن تنخفض الاسعار؟ والله حسب الجودة اللي ببعثوها المزارعين بسهولات. اليوم اذا في مثلا 10 طونات تفاح، يا هل ترى بيكون التفاح بسوق الهال 8000؟ بيكون ب6. اما بيكون مثلا 5 طونات بده يعودوا زيادة اجباري، الكمية بتصير قليله. هلا الفريز ايش بكسروا؟ هلا كيلو الفريز ب 20000، انا اليوم شاري الفريز ب 16000، ايش بكسروا؟ ما بكسروا الا الشوب، حصريا بدنا الشوب، اذا ما صار شوب ما بكسر. تمام. هاي الشغلة عند رب العالمين. تقدم كلمة لمتابعينا. والله زلمة الله يكثر خيركم، كل عام وانتم بخير انت ومتابعين وكل سوريا وقائد الوطن والجيش العربي السوري، الله يرحمكم كل يعني يحميهم بجاه الحبيب محمد. زلة، عصير رمان، عصير برتقال، عصير جزر، يعني عم نقدم احتياجات لبعض المواطنين. الاسعار كفئه معينة مناسبة جدا. مناسبة، ما في شيء غالي. الاسعار مناسبة، مو بس هون، برا كمان، يعني وين ما رحت هيك الاسعار، هيك اجواء. كمان اجر العامل اليوم 40000، يعني مثل ما ارتفع اجر العامل هي هي الاسعار. الاسعار بتضلها مثل ما هي؟ لا مو مثل ما هي، بس العامل كمان اليوم المهن عم تزيد الاجرة. مثلا هلا اليوم قنينه الرمان كنت ابيعها انا هذيك السنة ب 10000. تمام. اليوم عم ببيعها ب 30000. هاي ب 30 هلا. ايه. يعني انا مثل ما غليت الشغلة انا غلي كمان اجري. صحيح. بالمقابل اجور اختلفت، في غلا، بس لكن شيء مو انه شيء مناسب يعني للقدرة ايه الشرائية الموجودة. ايه ايه مناسب. اليوم هلا مثل هلا هون هيك شو قد الفول؟ 6000 مرة. شو قد الفول حجي؟ 6، نص كيلو ب 3000، فول مفقشة 6000 مرة، نص كيلو ب 3000. هون عندي ظلم ما في، اسعاري مناسبة 100%. القدرة الشرائية بالنسبة للكمك، كيف هلا حضرتكم عم تبيعوا؟ شو الاسعار؟ يعني مثل هاي 70000، 65، لاني هلا صار يعني الموسم قليل على السوق، يعني بتقول عرفت علي شلون؟ إيه يعني كويسة اسعارها، يعني هلا كويسة يعني. كيف اقبال الناس على الشراء هلا حاليا؟ إيه كويس والله عم بياخذوا، يعني هلا ايه والله عم بياخذوا ويشتروا، يعني الحمد لله الاسواق كثير كويسة.